احنا رانا معاها في كاع الظروف. على كل حال انصار الاتحاد معروفين بالوفاء تاعهم، ما نخيروش les matchs ولا تما، وان شاء الله رانا نتفائلوا خير في الطاس. كاين ان شاء الله اخبار تقول لك باللي منا ومنا ومنا، ان شاء الله خير. اذا عندنا حق ان شاء الله نديوه هكذا خونا، اذا عندنا حق ان شاء الله نديوه. وال championnat ان شاء الله deuxième place مازالت في اللعب، ان شاء الله نكونوا مع l'équipe تاعنا ونديروا اللي علينا، حنا نعاونوا فيهم ان شاء الله deuxième place ونلعبوا Champions League العام الجاي ان شاء الله. العزيز، حنا l'USMA دائما معاها، تخسر ولا تربح حنا دائما معاها، ماشي من دوكا وماشي من بكري، دائما واقفين معاها، وتخسر ولا تربح ديما l'USMA يا اخي. كيفاش راكم تنتظروا يعني قرار النهائي تاع الطاس؟ ننتظروا وخلاص، ان شاء الله فيها خير، الا طلعنا طلعنا والا هبطنا هبطنا normal، عقوبه ال coupe الجاية ان شاء الله. يعطيك الصحة. عشنا خيبة امل مع Coupe d'Afrique اللي فاتتنا، بصح ان شاء الله نعوضوها في مازالوا مواسم اخرين نزيدوا نعوضوا ما خير ان شاء الله. مازال يعني قرار الطاس النهائي. مازال ان شاء الله فيها خير، احنا مازلنا متفائلين واللي فيها خير يجيبها ربي. واش تقول les joueurs في هاد la fin saison؟ حنا واش نقولوا، رانا معاكم، مازلنا معاكم la fin، مازلنا معاكم، ما تقطعوش لياس، رانا معاكم حتى la fin saison. الكلمة الجميلة اللي قلتها أنت، أنه الشعب الجزائري عامة ينتظر هذا القرار على أحر من الجمر، وإن شاء الله تنصفنا الطاس، وإن شاء الله يكون تأهل لاتحاد العاصمة، ويكون نهائي إن شاء الله اتحاد العاصمة الزمالك المصري. وكما قلت أنت الكلمة الأولى، الشعب الجزائري عامة، أنا كمشاهد، أنا ماشي مناصر اتحاد العاصمة، أنا أصلا مشاهد، أنا نشوف كل المباريات تاع الأندية الجزائرية خاصة اتحاد العاصمة شغل. وان شاء الله بربي رانا ننتظروا القرار تاع الطاس، وان شاء الله يكون مع اتحاد العاصمة، وشكرا. الطاس ماناش دايرينها في مخنا شغل مليح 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 مليح، parce que كان ديرها في مخك ومن بعد باينة واش راه صاري ومنا بلا ما نهضروا تولي نتايا تغم في روحك. هي la fin تاعها باينة، USMA راهي رايحة كبش فدائي صافي c'est bon. حنا رانا نخمو deuxième place، نلعبوا عام الجاي Coupe d'Afrique ان شاء الله، les joueurs يكونوا رجال، نلعبوا نربحوا هادوما les quatre matchs، وعام الجاي ان شاء الله Coupe d'Afrique، parce que خلاص Coupe d'Algérie راحت و Coupe d'Afrique راحت، ما عندنا والو، ان شاء الله فيها خير. نهاية الموسم خويا غير متوقع كامل، فاهم، كنا منتظرين حاجة ما اكثر، فاهم، mais وشنو دوك دخلت فيها سياسة، فاهم، دخلت سياسة في البالون، هاد العفسة ما تصراش. حنا نستناو الطاس تعطينا حقنا. العالم كاع شافها بلي هاد الحاجة ما تدارش، فاهم خويا. وشنو حنا رانا مع l'USMA خويا، malgré tout نسيو نلعبوا deuxième place، نعاودوا نلعبوا Coupe d'Afrique. Les équipes كاع راهي مع l'USMA، الجزائر كاع مع l'USMA، فاهم، و l'USMA راهي مع الجزائر. الناس مازال طامعين. دوكا هاد العفسة شغل système تاع يهود، دوك اذا هادية ما قبلوناش وما عطاوناش حقنا، تما العالم كاع contre الجزائر خويا. حنا قضية فلسطينية معاها، هادي ديرونجاتهم خويا من الاخر. و vive l'Algérie و vive l'USMA خويا. Bon، السلام عليكم ورحمة الله. نرحبوا بخوتنا أنصار شبيبة القبائل، أنصار اتحاد العاصمة. حنا دائما نعيشوا فرحة ونوقفوا مع الفريق تاعنا سواء في الضراء أو السراء، نغنوا عليها سواء نكونوا فرحانين ولا حزنانين. حنا ما راناش نستناو الطاس، حنا الله سبحانه ينصرنا إن شاء الله بإذن الله تعالى. وهذه قبل ما تكون قضية الجزائر، هذه قضية سيادة وطنية، والجزائر ما تسمحش في السيادة تاعها، وإن شاء الله فيها خير. إلا كانت يعني العالم الأول كما يقولوا يكون منصف، اتحاد العاصمة يتأهل إلى النهائي ولا يتعاود الماتش، وفيها خير إن شاء الله. وإن شاء الله اليوم نربحوا بزويجة، وتحية اتحاد العاصمة والسلام عليكم.